كلا للراحة يا نادي برشلونة. شوفوا مباراة نادي برشلونة بهذا الاسبوع، مباراة نار، اقوى مباراة البرشلونة اليوم. مباراة برشلونة امام بلد الوليد الساعة 10:00 ضبط الدوري الاسباني. ويوم الثلاثاء بعد 3 ايام برشلونة راح تواجه انتر ميلان بدوري ابطال اوروبا الاياب، بيش الساعة؟ الساعة 10:00 ضبط. ومباراتهم الثالثة امام ريال مدريد، كلاسيكو الدوري الاسباني، كلاسيكو الحسم الدوري، الساعة بيش؟ الساعة 5:15 بتوقيت العراق، يوم 11 بالشهر المصادف يوم الاحد. يعني افضل فرصة لهانس فليك اليوم اراحت بيدري واراحت لامين يامال واراحت رافينيا. بيدري افضل لاعب بالعالم؟ لا. بيدري افضل هداف بالعالم؟ لا. بس اتحدى افضل دفاع واقوى دفاع بالعالم واقوى نص بالعالم ياخذ الطوبه من بيدري. فاللي ما عنده مشفر ومحتار شلون يشاهد هاي المباراة، جبت لك مشفر راح تخليه عندك بالجهاز مالتك لو بالعارضه مالتك. فالشباب تعال بحسابي الانستغرام، هذا حسابي، اكتب لي تم وراح اعطيك كل التفاصيل، ادز لك برنامج تنزله بجهازك وافعل لك اشتراك شهر كامل ب 5000 دينار، اي مباراة تعجبك تشوفها، شهر كامل ب 5000 دينار، سنة كاملة ب 50000، وجماعة العارضة شهر كامل ب 15000، سنة كاملة ب 60000. وهذا البرنامج مو بس برياضة، بيه 19000 مسلسل و20000 فيلم اكشن. فدز لي تم بحسابي الانستغرام.